احتفلت النجمة الهندية شيلبا شيتي بعيد ميلاد ابنتها ساميشا الثاني بحضور أختها شاميتا وزوجها راكيش. وقد نشرت شيلبا شيتي صور وفيديوهات عبر مواقع التواصل الاجتماعي من مظاهر الاحتفال بعيد ميلاد ابنتها ساميشا معلقة: لقد أتيت إلى حياتنا وجلبت لنا الكثير من السعادة حتى في ذلك الوقت، ولا يمكننا أبدا الحصول على ما يكفي. قلوبنا مليئة بالحب والفرح عزيزتي الغالية ساميشا، لقد أحببتك قبل أن تلفظي أنفاسك الأولى، وأعدك بحمايتك حتى آخر لحظة. عيد ميلاد سعيد ساميشا طفلتنا الصغيرة بلغت من العمر سنتين. هذا وقد شاركت شاميتا فيديو عفوي آخر على مواقع التواصل الاجتماعي انستغرام برفقة ساميشا، وعلقت عليه قائلة: عيد ميلاد سعيد طفلتي الصغيرة، أنت هدية أرسلها الله لنا لتجعلنا نبتسم أكثر إشراقا كل يوم. وقد شاركت شيلبا مقطع فيديو لساميشا منذ أسابيع وهي تصلي من أجل طائر مصاب، معلقة عن الفيديو الذي شاركته على انستغرام: الأطفال لديهم حقا أنقى القلوب، إنه أمر مدهش أن ترى ساميشا التي تبلغ الثانية من العمر بعد أن شعرت بالتعاطف إزاء هذا الطائر.